السلام عليكم، كي اخوتي بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ نتمنى الفيديو يلقاكم على خير وبخير في احسن الاحوال. كي درتو نتوما وليداتكم ازواجكم العائله؟ ايوا الحمد لله، كما تنقول اللي عنده خوت يديه ورجليه وصحيحته يحمد الله ويشكر الف حمد والف شكر، واللي فيها الخير يجيبها الله سبحانه وتعالى لنا ولكم يا ربي. هنا خوتي كما كتشوفوا هادي سيدي موسى خرج الدراري وشويه، راكم عارفين رمضان هذا ما تيخرجوا ما حتى شي حاجه، ما تنخليهمش هنا يخرجوا في الحومه مع احتيالات تحولت لواحد الحومه جديده ما دايرين صحابهم. ايوا تنحاول نخرج هكا كل سيمانه، ومن جا هاد رمضان ما خرجتهمش كاع، غير المدرسه الدار مراجعه هادي صافي. قلت اللهم نخرجهم وصافي. المهم سخر الله في هاد النهار جيت انا واحد صاحبتي حتى هي عندها وليداتها، المهم رداتهم لي بواحد بلاصه اللعاب، انا غادي نشدها لكم، راه هي تما داتهم تما، باقا الدنيا انا خاويه. جينا هنا محد باقي شويه الحال مع لك هكا وسط النهار تيجي شويه الدنيا عامره، يعني عندك ما تشوف ما عندك ما تهاد، اللهم بدا الدنيا خاويه الدراري كيلعبوا في راحتهم، والله الا عجبهم الحال. وهذا الشيء اللي كان نتوما خوتي معايا في هاد الفيديو، خريجه زوينه وخفيفه كما كتشوفوا، باقا الدنيا نقيه وزوينه هنا خاويه. هانتوما كما كتشوفوا صاحبتي راهي باقا تما داتهم باش تجلس معاهم، وانا قلت نشد معاكم. هنا لقيت هنا الدنيا خاويه، وقلت علاش ما نشاركش مع خوتي هاد الخريجه هادي. دابا كما كتعرفوا ما كنخدم ما حتى شي حاجه، راه باقا متقله حتى بالنسبه لشي شي شهوه ما كنديرهاش معاكم. هذا خوتي هو السيد ديال سيدي موسى، الناس ديال راهم عارفين هذا السيد هذا الكورنيش. كما كتعرفوا خوتي ما كنشارك معاكم لا طياب لا حتى حاجه، انا عيت نقضي للدراري كما عارفين متقله، يعني شي حاجه تنديرها اليوم وتنعاود نكملها غدا. وما كاين لا شي التصوير تيبغي داكشي يكون مزيان وتيكون واضح ويكون هذا مقاد، انا ما تنقاد مثلا هذا صافي عاد ضرب حط صافي والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين هو دايز الحمد لله، ما بقى فيه والو والله. ماشي الشهر اخوتي هو هاد الماكله ولا ماشي زعما رمضان ضروري الانسان يوجد الشهوات وهذا باش ما كان وصافي، الانسان يقضي باش ما كان وصافي. واخا تيقول كلنا كنضل صايم ونقضي، نهار صايم وكنقضي. ايوا هادشي اللي كان اخوتي، انا من الناس اللي تنقضيو. والله العظيم والرزق الحمد لله تيجيبو الله، هو راه هاد رمضان تيجيب رزقه وتيدي رزقه الحمد لله ولله الحمد والله العظيم. ايوا قلت ما شاركش معكم لا فيديو ديال الطياب لا حتى شي حاجه لا خدمه لا هذا، ما بغيتش اخوتي نغبر عليكم، تكون دائما ان شاء الله معاكم وقريبه منكم. وهادشي اللي كان اخوتي درت معكم هاد الخريجه هادي، قلت علاش لا ما نشاركش مع خوتي، جو زوين وصافي ونقي، يعني ما كاينش الناس بزاف وهذا. جات خريجه زوينه عجبنا الحال بزاف والله العظيم، ما سخيناش انا وداك البنت صاحبتي كاع. صافي انا خوتي زيد كان جاي عندي هنايا، راه جلسنا انا واحد شويه انا وياها، الدراري بقاو تيلعبوا، اذا الدنيا خاويه مره كنشوفوا فيهم. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، هذا هو البحر ديالنا ديال سلا قريب بعدا. صافي هاد بلاصه هنا راه فيها واحد بحال الكليتات تيعوموا فيهم الدراري الصغار هكا، والدراري بغاو كاع كيهبطوا يعوموا، ولادي مع ولاد صاحبتي. قلنا لهم لا دابا راه ما كاينش الصيف، واخا كاينين ديك الماء تما مقلت، ولكن ممنوع الصيف، ممنوع تما العوم، كان البرد اصلا، واخا كان الشمس على برا من جينا هنايا قربنا للبحر البرد والله العظيم ما البرد بالله. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى الفيديو يكون زوين وما يكونش ثقيل على القلب ديالكم، خريجه خفيفه هكا مع الدراري، والله حتى حنا خرجونا معاهم تمشينا معاهم. هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا دعيو معايا بالفكاكه على خير اخوتي، راني قربت ان شاء الله. ايوا ان شاء الله نتفكوا على خير على خير وبخير، ونرجعوا ان شاء الله بواحد الحماس جديد، جو جديد ان شاء الله، روتين جديد ان شاء الله يا ربي، طاقه ايجابيه ان شاء الله. يعني شي حاجه ما خدمت معاكم، ما درت معاكم شي حاجه في الدار هكا، شي شهوه ولا شي حاجه. المهم الخير القدام كما تنقول لكم دائما اخوتي، الخير القدام ان شاء الله، ما تعرف الوقت شنو غتخبي لينا وليكم، يكون غير خير ان شاء الله. وحنا هنا جلسنا انا وديك صاحبتي اللي جات حدايا هنايا، بقينا جالسين انا وياها، كان جو زوين والله العظيم، والدنيا باقا خاويه. تقربنا حنا نمشيو عاد الناس بداو هكا تيجيو، قلت لها بعدا الحمد لله الدراري عرقوا والله العظيم، جبناهم عرقانين والله. انا عاد الدراري حتى هكا فطروا، عاد ناضوا دوشوا مع جينا شي شويه جينا بعد شويه 4:30 هكاك، صافي جاونا كل واحد شد الحاف التكا، وصافي حتى المول الفطور عاد ناضوا دوشوا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى الفيديو يعجبكم. الدنيا خاويه لا طائر يطير،
ياكم تا كنا جايين عاد الناس بداو تبارك الله كيجيو يجيبوا معاهم وليداتهم. سبحان الله البحر تيريحان عزيز عليا البحر بزاف والله العظيم، تنحماق على شي حاجه سميتها البحر والله. البحر والطبيعه تنرتاح ليهم. وهنا خوتي كما كتشوفوا هذا هو لاكورنيش ديالهم، تا هو تبارك الله نقي، هنا الدنيا نقيه ما شاء الله. واخا زعما هاد لاكورنيش جا فيه شعبي ولكن نقي زوين تبارك الله. هنا الدنيا نقي، نتوما كتشوفوا باقي الدنيا شويه خاويه، الناس هكا كضرب غير دوره ولا كتمشى. هنا فين كيجيو الناس كيديروا الرياضه في الصباح، هنايا هاد لاكورنيش عندهم. ونتمنى خوتي هاد الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم الى فيديو قادم.